لقيت لك هوسه حلوة زينة ما حد مهوتها لك. يلا. نافخ روحه وخاير شيخ ما يندل مقعده، نافخ روحه وخاير شيخ. طاير شيء. يا كان هذول الحرقة والحنطة. شو صاير ما تسال على قوقيه؟ هسه دز له رسالة، قال عباس ما يسال علي. هذا القوطيه نتويته يتردون وداني ستوته وكل يوم داعمها مكثر نونها. الله. قوقيه يقول بعد شي يريد من يمي. الفاتحة، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، إن شانك ربك. يقول لك يا شانكه يا زوريه، هو انت الله مسويك كانك سمكة شبوط، شو يسوي بك بعد؟ يا بفيل.